السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير. مرحبا بكم معايا في قناتي شيوات سميره الجبلي، وعوش لكم مبروكه بالصحه والسلامه وطول العمر يا ربي امين. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا واحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف. المهم ما عرفتش واش كلشي كيعرفها. المهم في المنطقه ديال صفرو كنطيبوا هذا الباكور هذا. المهم تيجي على هذا الشكل هذا، حنا غسلناه مزيان وداكشي. حنا الكوز حتى هي كتصايبوا، كتقسموا على النص على هذا الشكل هذا وكيتفور. المهم حنا على تسالي هذا الكميه اللي عندي انا بغيت نصايبها باش نديرها في كونجيلاتور ان شاء الله. نبقى مره هكا في الفطور نصايب ونشرب واحد شويه منه ونصايب نحطو الفطور. المهم غادي نوريكم الطريقه ديالو ان شاء الله. اللي عنده هذا الباكور هذا ولا تيتوفر عليه نوريكم الطريقه ديالو، راه تيجي اكثر من رائع، تيجي زوين بزاف كمقبل، تيجي رائع بزاف. المهم تابعوني باش تعرفوا الطريقه والمراحل ان شاء الله. المهم هي الكوستي هي كتقطعوا بحال هذا الشكل هكا هانتوما في النص. من بعد نرجع معكم. من بعد ما قطعنا هذا الباكور هكا على جوج، درنا كيفور، درتو في كسكاس وغادي نغطيه بواحد الغطايه ونخليه تيتفور مزيان. ومن بعد نرجع معكم باش نوريكم كيفاش كيتحضر هذا الباكور هذا. الباكور بعد ما تفور عصرته هانتوما كيتعصر من داك الماء اللي فيه، ومن بعد معسو هكا بواحد الفرشيط. ان شاء الله غادي ندوز باش نصايبوا الشرموي ديالو. عندي هنايا مطيشه محكوكه وجوج دروس ديال الثومه محكوكين حتى هما. غادي نزيد واحد شويه ديال المليحه، غير شويه، شويه المليحه. نخلي هاد انا غادي ندير زيت العود، ندير واحد الكميات تقريبا 2 معالق كبار. صافي غادي نشحر هذا شويه ما والمطيشه مع زيت العود. هذه هي العناصر كاع اللي تنديرو. ما تنديرو العطريه الاول كان حتى الاخر تندير شويه الكمون. خلي هادشي يتقلى من بعد نرجع معكم. ندير واحد شويه السودانيه صافي. ان شاء الله غادي نبقى ندير هاد صافي. غادي نبقى نشرب بهاد الطريقه هادي. ندير نعس هاد الباكور هذا مزيان، هاد المطيشه نقليه مزيان. صدقوني هاد الباكور هذا تيجي اكثر من رائع، تحطوه كمقبل قبيله. صراحه راه ذوقته صافي. غادي نخليه يتقلى مزيان ومن بعد غادي نقدم لكم ان شاء الله وبالصحه والراحه. هذا المقبل ديالنا الباكور تيجي بهذا الشكل هذا، تيجي اكثر من رائع. نتمنى ان شاء الله اللي توفر عنده يجرب هذه الوصفه هذه، تجي اكثر من رائعه. ما تنساونيش دائما من لايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد من شيواتي سميره الجبلي.